السلام عليكم أزو الفلاوين معكم فوكس. وش راكم؟ جيسبر كامل تكونوا بخير. إذا كما شفتوا في العنوان هذا الفيديو راح نحكوا على لو تيتر دو سيجور، كيفاه دير لا بروميير دوموند تاعك، يعني دير الطلب الأول للتيتر دو سيجور أول ما توصل لفرنسا أون توكو إيتيديون. الوغ كيما شفتوا في هذا الفيديو راح نحكي لكم على لا بروميير دوموند دو تيتر دو سيجور، ونحكي لكم بزاف صوالح اللي يخصوا تيتر دو سيجور. درت هذا الفيديو لسببين. السبب الاول كان من قبل بزاف ناس يطلبوا مني اني ندير لكم فيديو على لا دوموند تاع لو تيتر دو سيجور، مي انا حبيت نديرها في الوقت المناسب لانه هاد لا بيريود هي لا بيريود اللي يبدو لي زيتيديون يجوا فيها لا فرنسا، وهاد لا بيريود اللي لازم من المفروض تبدا دير لا دوموند تاعك. مي كاين ناس يعرفوا ناس ما يعرفوش، وسيرتو على جال الناس ما يعرفوش. وثانيك ابديت او تحديث على كامل لي فيديو اللي كاينين في اليوتيوب ولا في الانترنت على لا بروسيدور القديمه، لانه من وقت ما صارت لا بانديمي والكورونا وكامل تبدلت الامور كامل. هو من المفروض انه الدوموند تاع تيتر دو سيجور ولا اي بروسيدور تكون عن طريق لا بريفكتور البلديه اللي انت موجود فيها. ومن المفروض كل جامعه في لا رونتري هذيك يكون كاين واحد المركز اللي تقدر دير من خلاله هو لا دوموند، ولا يعطوك لادريس تاع لا بريفكتور وين راك كاين باش تروح دير لا دوموند. لكن العام اللي فات ملي بدات لا بانديمي، سواء تروح لا بريفكتور راح يعطوك واحد الورقه فيها واحد لو سيت، سواء تروح هذاك لو سونتر سي لا ميم شوز. دونك الان اي واحد حاب يدير لا دوموند pour la première fois le titre de séjour, le renouvellement le titre de séjour, l'autorisation de travail ou même la naturalisation يعني طلب الجنسية يكون في موقع واحد راح نخليه لكم هنايا، مي كمان نقوله لكم هو administration-26 étranger-26 en-26 france.intérieur.gouv.fr. دونك هذا لو سيت اون tous les cas انا درك نخليه لكم هنايا. هذا لو سيت لما تدخلوا راح تحلوا فيه كونت نورمال، وهو راح تحطوا فيه كامل لي بابيي تاعكم اللازمين اللي كانوا من قبل. يعطوكم نورمالمون ان فورمولير اللي تعمروه مع كامل لي بابيي تاعكم وتبوزيهم ديريكت، لكن الان بسبب الكورونا وما الى ذلك ولوا يتفادوا هذا يعني البريزونس تاعك ديريكتومون، وانما يكون عن طريق الانترنت بشكل عام. سواء بوتيتر كاين دي بريفكتور مازالهم يمشوا بلي ديمارش القديمه، يعني هذه ريشه تاع لوغيي هذيك. بريف، دونك سواء كاين دي بريفكتور مازالهم يمشوا بالسيستم القديم، يعني انك تحكم رونديفو باش تروح تبوزي الدوسيي، راح نقول لكم شنو هو الدوسيي. او اذا ما حبيتوش تعبوا روحكم ادخلوا ديريكتومون في لو سيت administration-étranger-en-france.intérieur.gouv.fr وراح تعمروا كامل لو دوسيي تاعكم. كاين واحد 6 ايتاب تعمروهم. اون جينيرال واش يطلبوا في لو دوسيي تاع لو تيتر دو سيجور؟ اول حاجه لازم التيتر دو سيجور تاعك يكون فيه فوتو صوره. دونك منطقيا راح يطلبوا دو فوتو، لكن لي فوتو ماشي اللي تجيبوهم من الجزائر، وانما يسموهم لي فوتو سيني الكترونيك. دونك راح تروحوا لا بريفكتور ولا اي مركز وين يديروا لي فوتو تاع البيرمي دو كوندوير، وراح ديروا دي فوتو هكذا لانه راح تكون فيهم لا سيناتور الكترونيك. هذوما اللي لازمين، يعني لي فوتو اللي لازمين بهذا لي نورم، ما يقبلوش نوع اخر من لي فوتو. ثانيك لازم يكون كاين بيان سور لا فوتو ولا تصويره تاع الفيزا تاعك. كاين بزاف يسقسوا فيا خصوصا الجزائريه كيفاه نفاليديو الفيزا تاعنا. الجزائريين ما يفاليديوش الفيزا تاعهم ديريكتومون، يبوزوا لو دوسيي تاعهم، ماشي كيما المغاربه والا التوانسه اللي لازمهم يفاليديو الفيزا تاعهم. حنا ما نفاليديوهاش ديريكتومون، ديروا دوموند دو تيتر دو سيجور. ثانيك الباسبور تاعكم من تبدا كاين الصوره تاعك ولي دوني تاعك، وتصور كامل اذا كنت مسافر ولا وين كاين لي كاشيت هذوكم في الباسبور تاعك كامل. دير ليهم لي فوتو تاعهم ولا تسكانيهم، ديرهم في شي بي دي اف اذا كنت راح ديرهم سور لو سيت، والا تمبريميهم ولا دير لهم فوتوكوبي اذا كنت راح تبوزي ديريكتومون لو دوسيي تاعكم. مي انا متاكد لي ديمارش كامل تكون في هذا لو سيت، لانه لا بليبار لي فيديو اللي دايرينهم قدومه ويحكوا على البروسيدور القديمه لكن الان راح تمشوا لا بريفكتور ولا راح تمشوا هذاك لو سونتر يعطوكم هذا الورقه يقول لكم هاو الكيو ار ولا هاو لو سيت، ومن خلاله هو ديروا لي ديمارش تاعكم اون لين. نكملوا. دونك عندكم لي دو فوتو يكونوا افيك لا سيناتور الكترونيك هذو، دونك ديروهم اي فوتو. هو نفس المراكز
سواء في لا بريفكتور او بيان يكونوا وين يديروا البيرمي تاع السياقه لا كوندوير. وي 5 اورو، دونك 5 اورو تقدروا ديروا بهم 4 فوتو. ثانيك بالنسبه لي جوستيفيكاتيف دو دوميسيل، انت وين راك ساكن اون فرانس، سواء اذا كنتي كاري دار ولا شامبر ولا راك في لاسيتي يونيفرسيتير ولا راك ساكن عند واحد، لازم لو بابيي اللي يكون المده تاعو يعني اقل من 3 اشهر، يعني لي ديرني 3 موا وين راك ساكن، لاتيستاسيون ديبيرجمون ولا لاتيستاسيون دي ريزيدونس اذا كنت في اون شامبر يونيفرسيتير. ثانيك لانك انت يا اتيديون وحاب تيتر دو سيجور اون توكي ستاتيو اتيديون، دونك وين راك تقرا لازم لاتيستاسيون بيان سيرتيفيكا دو سكولاريتي وين راك تقرا، حاجه تبين باللي سي بون راك مسجل في اليونيفرسيتي، راك سجلت في الجامعه وتبين باللي راك سي بون راك اتيديون اون فرانس. من بعد عندك لاتيستاسيون وين تسكن، عندك البابيي وين راك تقرا، يبقى الدراهم. شفتوا هذاك البابيي البوردورو لي نورمالمون درتوه في الجزائر لما حطيتو 7500 في لو كونت وخرجتو عطوكم بوردورو عطوكم ورقه، هذيك الورقه هي اللي تبوزوها في لو دوسيي تاع لو تيتر دو سيجور. من بعد اذا درتو اون لين راح يكون عندكم دو باج تعمروا فيهم انتوما واش راح تقروا في لا فرانس، وين راح تقروا، شنو هي سبيسياليتي تاعكم كالاني، وفي الاخر كامل يكون عندكم ديكلاراسيون سور لو نور كونسيرنون فوتر سيتواسيون فاميليال، يعني شحال اسكو سيليباتير متزوجين، عندكم ولاد، الخيوه تاعكم، الاب تاعكم، الام تاعكم، الاسم اللقب تاعو، الجنسيه تاعو، وين راه ساكن ولا فيل اللي راه ساكن فيها. دونك حبيت ندير لكم هذا فيديو ببساطه باش تكون امور واضحه جدا. دونك لو سيت نعاوده لكم administration-étranger-en-france.intérieur.gouv.fr، تعمروا فيهم كامل هذو لي دوكيمون تاعكم، دو فوتو انورم يكونوا فيهم لا سيناتور الكترونيك، يكون عندكم سيرتيفيكا دو سكولاريتي، اتيستاسيون دو ريزيدونس، لو بابيي اللي جبتوه من الجزائر تاع لو بوردورو، لي فوتو او بيان لي بابيي تاع لو باسبور تاعكم مع الفيزا، تبوزوا لو دوسيي تاعكم، راح يعطوكم في لو سيت واحد الحاجه اللي هي ريسيبيسي. قبل اذا درتوها في لا بريفكتور ولا في السونتر يعطوكم ان ريسيبيسي. الريسيبيسي هذا واش معناه؟ معناه انتم راكم درتو لا دوموند تاع لو تيتر دو سيجور. هذا الريسيبيسي يسمح لك انك تنتقل او تسافر في كامل منطقه شنغن، يعني في لا بلوبار تاع لوروب، لكن ما عندكش الحق انك تخدم، تا با لو دروا دو ترافايي. لكن لما يجيك لو تيتر دو سيجور يعني بعد شهر ولا شهرين على حساب كل يعني بريفكتور او منطقه، لما يجيك لو تيتر دو سيجور تاعك راح يعود عندك لو دروا بور ترافايي افيك اون اوتوريزاسيون دو ترافاي، يعود عندك الحق انك تخدم افيك اون اوتوريزاسيون دو ترافاي في هذا لو ميم سيت اللي دير فيه لوتوريزاسيون دو ترافاي. يعني قبل لو 6 افريل 2021 كنا لا دوموند دوتوريزاسيون دو ترافاي نديروها في لا بريفكتور، لكن بعد ذلك ولوا يديروها في هذا لو سيت. دونك فوالا، بعد ما تجيبوا لي دو سيجور تاعكم هذا تتحسنوا الامور تاعكم، تقدروا تحوسوا على خدمه، لكن الخدمه تاعكم il faut pas dépasser 896 اور بار. فوالا دونك هذا كان فيديو خفيف ظريف كيفاه ديروا لا دوموند لا بروميير فوا لو تيتر دو سيجور، او ميم الاخرين اللي حابين يرونوفلو لو تيتر دو سيجور تاعهم نفس البروسيدور ميم سيت. فوالا دونك اذا عجبكم هذا لا فيديو، هذا الفيديو ما تنساوش ديروا لايك، تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس، وتقولوا لي في التعليقات إذا عندكم أسئلة أو إذا تحبوا الفيديو الجاي على واش يكون في خصوص الحياة والدراسة في فرنسا. راني ديجا درت لكم فيديو على أهم موقع للدراسة في فرنسا اللي يعاونكم باش تلقوا الخدمة في قرايتكم في عدة أمور. وإذا كنتوا حاب ندير لكم فيديو سبيسيال جوست على الخدمة، اسكو درت لكم فيديو انا كيف تلقوا خدمه ولا لا؟ نورمالمون درت لكم، لكن قولوا لي هنا اقتراحات لي فيديو الاخرين اللي حابينها على الدراسه والحياه في فرنسا. كان معكم فوبوس، مني لكم كل المحبه والاحترام. سلام.